عليكم استاذ. يا اهلا. شلون الصحة؟ تفضل تفضل. يا الله. امر، خدمه، قول. استاذ، على مود الوظيفة قدمت يومكم على الطلب واجيت انا هسه. ها، احنا تعرف احنا مبيعات. اي استاذ. ولازم الموظف مالتنا يعرف شلون يقنع الزبون. ها، يعني اقنعه. اي. استاذ، هاي يم الشغله. اقنع اكبر واحد. يعني تعرف تقنع الزبون؟ اي استاذ، اللي يجي اقنعه، ما اخليه يطلع وما يشتري. حلو. اي استاذ. زين. تريد تجربني بكيفك. هسه انا اريدك تقنعني. استاذ، اقنعك. هاي اللابتوب خليها يمك. اي استاذ. واطلع من الباب وراح اقول لك ادخل. اي. واريدك تقنعني شلون تبيع لي اياها. استاذ، تدلل، صديق كذي. okay، يلا خلينا نشوف والله. استاذ، هسه. خلينا نشوف والله الاقناع مالته شلون يصير. هسه تفضل، يلا تفضل. شنو ما يسمع؟ تفضل عيوني، تفضل يا معود، تفضل. ماكو، شنو؟ نوب اخذ اللابتوب. هذا وين راح؟ يا معود، دخيل الله ودخيلك، هاي الحاسبة كل اشياء الدائرة بيها، فدوى لقلبك جيب لي اياها حتى لو اعطيك فلوس. عمي ما يخالف ما يخالف، تعال انا اعطيك 500,000، صدق كذب، يلا بس تعال جيبها. يلا صديق كذب، ها شلون ثقيت بي انا؟ ها استاذ، شلون بالاقناع؟ قنعتك لو لا؟ استاذ، هاي الحاسبة. صديق كذب. هسه باشر اشتغل بعد؟ لا لا، انت خوش تقنع. اي استاذ. تفضل اطلع برا، اطلع برا، يلا يلا من هنا يلا. صديق كذي. قنعتك. زين جاب لي الحاسبة.